الله بالخير يا أهلي وناسي. أكو فد مرية خيرة وكريمة ومعروفة، وين ما تروح وتزاور الناس تاخذ هدايا وصوغة. دارت الدنيا بيها وتغير الحال وهذا الخير كله راح. ذاك اليوم راحت القرايبها تشوفهم، وهي تمشي وبدت توصل لبيتهم مستحية وشلون تدخل، ايديها فارغة وما جايبت لهم صوغة. التفتت وشافت يمها شجرة خرنوب، ظلت تجيب خرنوب وتعبي بشيلتها. الخرنوب نبتة وبيها بذور تخرخش. ومن طبت للوادم وعندهم جهال صغار خذوا الخرنوب وظلوا يخرخشون ويلعبون. ردت عليها ام البيت وقالت لها: أفا عليك يا دادة، خيرك سابق وذكرنا ما حقرنا، ونعم الله على يذكر، كافي جيتك إلنا. قالت لها: يا دادة، ما متعودة أجي وإيدي فارغة، وهالمرة صاغة الحبايب خرنوب. ممنونة منكم، وداعة الله وحفظه.